ونتابع مع ضيفنا في الاستوديو الدكتور باسم أبو لبدة، أخصائي أذن أنف حنجرة. أهلا بك دكتور. رأينا بالتقرير أن سبب الشخير قد يكون عدم تدفق الهواء بشكل سليم في مسار التنفس. ما سبب هذا ضيق بمسار التنفس، وهل يحدث الشخير فعلا بسببه؟ صحيح، هذا الكلام صحيح، ولكن هذا جزء من الأسباب أو أحد الأسباب التي تؤدي إلى الشخير. انسداد الأنف وانسداد الجهاز التنفس العلوي هو أهم الأسباب التي تؤدي إلى الشخير، ولكن هناك أسباب أخرى مثل انسداد الجهاز التنفسي السفلي كتشنجات القصبات الهوائية أو ضيق في القصبات الهوائية. يعني هناك أسباب كثيرة جدا للشخير. ولكن ما سبب هذه التشنجات في القصبات الهوائية؟ تشنجات القصبات الهوائية ممكن أن يكون تحسسيا، وممكن أن يكون عن طريق النرفزة، ستريس، مما يؤدي إلى تشنج عضلات القصبات الهوائية، وذلك يؤدي إلى تشنج القصبات الهوائية. وهناك أسباب أخرى مثل الحساسية تؤدي إلى تورم الغشاء المخاطي للقصبات الهوائية، وهذا التورم في الغشاء المخاطي للقصبات الهوائية يؤدي إلى كذلك إلى ضيق القصبات الهوائية. وممكن أن يكون جيني عضوي يعني موجود طبعاً. من الأساس؟ طبعا هناك نسبة قليلة جدا من الناس أو الأشخاص الذين يشخرون قد يكون السبب جيني أو وراثي، ولكن هذه من الأسباب القليلة. يعني معظم الأسباب التي تؤدي إلى الشخير هي أسباب رئيسية، أسباب انسداد في القصبات الهوائية أو في الجهاز التنفس العلوي أو الجهاز التنفس السفلي. هل هناك عوامل أخرى تلعب دور أيضا بحدوث الشخير، مثلا زيادة الوزن؟ طبعا خلينا نبقى أولا في الأسباب الرئيسية. نعم. الرئيسية المهمة للشخير وهي انسداد الأنف عند الكبار، واللحمية أو تضخم اللوز البلعومية عند الأطفال، أو تضخم اللوز عامة عند الأطفال، هذا يؤدي إلى الشخير. عند الكبار معظم أو أهم أسباب الشخير هي التهابات الجهاز التنفس العلوي كالجيوب الأنفية، كالانحراف الوتيرة، كتضخم اللحمية، الحساسية، كل هذه أسباب. وما العوامل الأخرى التي تلعب دور؟ العوامل الأخرى هي العوامل الثانوية كما ذكرت حضرتك قبل قليل، زيادة الوزن، الكحول، شرب الكحول متأخرا قبل النوم، التدخين قبل النوم، النوم الخطأ، كل هذه الأسباب أسباب ثانوية تؤدي إلى الشخير. هل الشخير فعلا خطر؟ هل يمكن أن يكون طبعا أيضا مؤشر لأمراض أخرى؟ طبعا الشخير خطورته إذا كان الشخير شديد. هناك في بعض أنواع الشخير هي شخير يسموه شخير عادي، نورمال، عادي، يعني يكون كومزيشن، يعني لتحسين التنفس خلال النوم. ولكن هناك شخير شديد يكون يؤدي إلى كثير من الأسباب، من الأعراض، مشاكل الدورة الدموية، تسارع دقات القلب، جلطة دماغية، جلطة القلبية، انسداد شرايين القلب. متى يجب أن أكون حذرة وأذهب إلى الطبيب أو إلى المختص؟ طبعا هناك عدة فحوصات. هو الشخير لا يعاني منه المريض فقط، وإنما الذي ينام بجنب المريض، وخاصة المرأة، ما أدى إلى مشاكل اجتماعية كثيرة. أنا أنصح أن يذهب إلى المريض أن يذهب إلى الطبيب بسرعة إذا كان هناك انحباس في التنفس خلال النوم. نعم، شكرا دكتور، نتابع معك لاحقا.